السلام عليكم. بالروح بالدم نفديك يا بشار، بالروح بالدم نفديك يا بشار. أهلين، جاي تقترع لسيادة الرئيس بشار الأسد؟ معلوم، وبالروح وبالدم، وجاي أبصم بالدم. هات إصبعك لهون، هات. أي ابصم بالدم هون وحطها هون. بصمنا واقترعنا. لحظة لحظة، أنا شايفك من قبل، شيل النظارات لو سمحت. لا لا لا، شنو بيحكمني إسهال. من اللي بعده. السلام عليكم، جاي اقترع وابصم بالدم للرئيس بشار. هاتي اصبعك لهون. اي ابصمي بالدم هون واقترعي هون. بصمت. بالروح بالدم نفديك يا بشار يا حبيبي. اللي بعده. لك هذا ابو النظارات السوداء بعرفه. السلام عليكم. جايين تبصموا بالدم لسيادة الرئيس؟ نعم. هات اصبعك لهون. هاتي اصبعك لهون. ابصموا بالدم هون وحطوها هون. السلام عليكم. رجعت شوف اذا وقعوا مني مفاتيحي هون. جيت وقال جابك. شيل النظارات احسن ما نادي المخابرات. ها شلتون. ولا هذا انت؟ انت منشق ومع الجيش الكرب بقالك سنتين مو؟ صحيح. وليش جيت بصمت بالدم للرئيس بشار الاسد؟ شنو رجعت لأهلك وعرفت الصح؟ لا، شنو معي سيدا. سيدا؟ إبادة. خاطركم.